السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خوتنا، مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث الثقة، صفحتكم ودار داركم وعائلة عائلتنا خوتنا. ورانا هنايا وأي حاجة تخصكم يعني رانا في خدمتكم 24 ساعة على 24 ساعة خوتنا. اليوم جبنا لكم modèle royal اللي يعجبكم بزاف خوتنا، واللي عجبنا بزاف حنا تاني راهو في ال promotion خوتي. la somme راح نقول لكم في la fin تاع la vidéo خوتنا. la chambre royale هذه تحتوي على deux portes ouvrantes، deux portes coulissantes خوتي، كيما راكم تلاحظوا فيها design تاعها بزاف شباب خوتي، تحفة ما شاء الله، مرفوده على القاعة خوتنا. الباب تاعها جاي S من تحت خوتي، surtout التاج تاعها خوتنا، عشاق التاج خوتي رانا درنا لكم un تاج خوتي كيما راكم تشوفوا فيه، تحفة ما شاء الله خوتنا. le haut تاعها خوتي جاي متناسق يعني درجه فوق درجه خوتي، و l'incision تاعها خوتنا يعني الزجاج تاعها toujours في البرونز خوتنا. وعندكم ال motif هذايا خوتي درناه لكم في ال miroir باش يجي متناسق مع الباب تاعها خوتنا، جاية شكل تدريجي خوتي كيما راكم تشوفوا فيها، تحفة ما شاء الله. finition اثاث ثقة ما نحكي لكمش خوتنا، كيما راكم تشوفوا تحفة خوتي ما شاء الله، très très bien fini. le bois تاعها خوتنا هاو جاي في القاعة ومرفوض على القاعة ثاني، تقدروا تسيقوا تحتها تقدروا كذا خوتنا، رانا في خدمتكم. الشكل الخارجي تاعها خوتي يكون عجبكم ان شاء الله ما شاء الله، وكما يقول لك ربي يحفظكم اللي راكم تلاحظوا فينا خوتنا. نزيدوا ندخلوا لداخل خوتي، بسم الله. عندكم فيها quatre étagères، حاب يقول خمسة دفات ترفد لكم ما شاء الله. الداخل خوتنا عندكم فيها trois étagères، هذه رانا في ال milieu خوتي، ال milieu تاعها تحفة ما شاء الله خوتنا. عندكم فيها la traîne كيما راكم تشوفوا، وفيها deux visages خوتنا، لاحظونا فيها هذا ال visage كيما راكم تشوفوا فيه. sinon تحبوا تعكسوا البيبان تاعها خوتي اللي راح يكون فيها design بزاف شباب خوتنا، تحفة ما شاء الله. نروحوا côté اللي من هي خوتنا، côté اللي منا خوتي كيما راكم تلاحظوا واش كاين مني، كاين منا كاين quatre étagères plus خمسة دفات، l'encadrement تاعها كامل en bois rouge خوتي. la chambre royale راهي دايرة ال buzz، وهذا الشيء كاع من فضلكم ومن فضل الله عز وجل خوتنا. نروحوا ل lit تاعها اللي خرج تحفة ما شاء الله خوتي، في 1.60 sur 1.90 خوتنا. ال capitonnage تاعو petit dossier تاعو خوتي كيما راكم تشوفوا فيه imperméable ف l'antitache خوتنا، مرفود على القاعة. كيما رانا نروحوا ال grand dossier تاعها خوتي، grand dossier تاعها خوتنا درنا لكم un تاج هنا blanc بال doré خوتي اللي يجي متناسق مع la chambre تاعها خوتنا. وما تنساوش خوتي اثاث ثقة راه في خدمتكم 24 ساعة على 24 ساعة خوتي. capitonnage تاعها تحفة ما شاء الله خوتنا، درنا لكم هاد ال design اللي راهو جاي على شكل امواج خوتي، تحفة ما شاء الله خوتنا. وان شاء الله تكون عجبتكم كيما عجبتنا حنايا. وزيدوا نروحوا خوتنا la table de nuit تاعها كيما راكم، la table de nuit تاعها خوتي تحفة ما شاء الله، مرفوده على القاعة. درنا لكم زجاج في البرونز خوتي، درنا لكم ال faux marbre تاعها خوتنا، surtout قاعدة زجاجيه تاعها miroir بزاف تحفة خوتي كيما راكم تشوفوا. و toujours تلاحظوا التاج تاعها باش يجي متناسق مع الارموار خوتنا. ندخلوا لداخل بسم الله خوتي، tiroir تاعها اللي يرفد ما شاء الله. ونزيد ندير لكم عفسه خوتنا، مرفوده على القاعة تحفة ما شاء الله خوتي. نروحوا للمراة الجزائرية تحب coiffeuse، تفضلوا معنا خوتنا. coiffeuse تاعها كيما راكم تشوفوا فيها تحفة ما شاء الله خوتي، جاية style bureau كيما راكم تشوفوا فيها، ال faux marbre toujours جاية على شكل تدريجي خوتنا. التاج تاعها تحفة ما شاء الله خوتي. ندخلوا لداخل بسم الله، فيها tiroir اللي راح يرفد لكم كاع اللوازم تاعكم خوتنا، تحفة ما شاء الله. زيدوا ندخلوا لداخل خوتنا، تحفة ما شاء الله خوتي كيما راكم تشوفوا. ال design تاعها خوتنا اللي راهو هنايا رانا دايرين لكم في الباب خوتنا باش يجي كلشي متناسق على بعضها خوتي. و la chambre royale هذه خوتنا ان شاء الله تكون عجبتكم، وكثرونا من les j'aime و les commentaires و les abonnés bien sûr خوتنا. السعر تاعها 13 مليون 800 خوتي، راهي في ال promotion بالنقل والتركيب 48 ولاية. وال pack تاعنا راكم تعرفوه هذا الثقة خوتي. عندكم matelas D30 semi-coffret، porte-manteau و بوف وزوج مخايد ومسند خوتنا. ما تنساوش les j'aime و les commentaires و les abonnés bien sûr خوتي. يعطيكم الصحة وبارك الله فيكم، سلام.